حنان مكسرة الدنيا برا. بقول لك غير هيك روح فل على البيت، روح العب شيء، تسلى تسلى غير فيي اللي بيقول لي غير هيك. كثير كثير كثير. اي وحده؟ اخر وحده. بعرف عندي ثقة فيهم وهيك كل شيء، بس انه انا عم اقول لك بدي اياهم بالمطار بس صغير، طلع صغير صغير، انه مش كثير كبير، لأنه كثير بحبهم والله العظيم كثير. جاي معك كلهم يجوا لعندي. بدعي كل اللي بحب حنان الخضر انه يكون كتار بالمطار بالمغرب او باي بلد بتكون فيه. بدي الكل اللي بحبها تعبروا لها قد ايه انتم بتحبوها، وبمجرد بس تكونوا هي بالنسبة لها اللقب انه تشوفكم كلكم حدا بالمطار. وصوتوا على رقم 2، صوتوا على رقم 4. كل هيدا وتضجع عملت لك صوت على رقم 4، قلت لي ليه بدنا لبنان يربح.